طوماطا، زوج حبات طماطم، حبه بصل. غسليهم، قشريهم وغسليهم مليح تاع la moutarde، خلطيهم مليح وديري الدجاج تاعك لداخل، رمديه مليح لداخل هاد الخلطه. ديريها شوية زبده، خلطي مليح. هاوليك الدجاج بعد ما خلطناه تاع la marinade، ديري له بطاطا des rondelles وبصل طويل، حبات تاع زيتون. هاوليك حطي البطاطا، هذا بصل، زيتون، زيدي الدجاج، زيدي ورقة تاع الرند، وديريها في ال four.